جميع طاقم أسواق السلام من صغير وكبير، ألف تحية لكم وتقدير. يلا حركوا معاهم يديكم شويه، يلا يلا نفوس. هاي خذ خذ، الله يخلف الله يخلف ويكون خير. شكرا لمامي شو مادي شوب، احنا مادي شوب. احلى تحية وتقدير لمادي شوب، منتوجات رائعة وجميلة جدا مناسبة لها بيجامات، جميع المنتوجات ديال العيالات عندها اثمنه مناسبة. مادي شوب. مادي شوب عندها l'atelier ديالها فيها عديد من البيجامات رائعين و la collection اللي عندها جديدة ورائعه، ما عليكم غير تكتشفوا البيجامات اللي عندها. اكيد مامي شوب هي كانت مديره ديال القرض الفلاحي وشرفتنا اليوم ودارت ال projet ديالها، الله يسخر الامور، احسن collection عندها. وتحية ناعمة الناس ديال قريطره، تحية لكم، وتحية الناس ديال كازا ايضا متواجدين معنا، والناس ديال الرباط ايضا. اسواق السلام كتفتح الابواب ديالها التعاونيات الرائعين والرائجين واللي عندهم منتوجات زوينة ومنتوجات مصادق عليها، منتوجات مصادق عليها في التجميل، يعني راه جميع المنتوجات الموجودين التعاونيات راه مصادق عليهم. ايضا ما نساوش سهام تيرموميكس، سهام تيرموميكس عندها بعض الالات اللي صراحة رائعين رائعين، عندها واحد الروبو كما قالت لنا، روبو فيه الكوزينة كاملة مصغرة. سهام تيرموميكس، سهام تيرموميكس، وجميع المأكولات المغربية، عندها جميع المأكولات المغربية من البطبوط من السمن مليح ما تخافوكم. تحية لمنى تاويل. التاويل. امل، تحية الامل، احسن عبايات عندها ديال الخليج، رائعة، الاثمنه جد مناسبه. تنحيو جميع العارضين والعارضات ديال مسيو سقلي اكسبو، مسيو سقلي اكسبو. الف تحية وتقدير للمراة المغربيه. زكريا. الف تحية وتقدير للمراة المغربية اللي كتكافح وكتناضل. يلا عطونا شي رش، يلا. وتحية l'équipe ديال سقلي اكسبو، احلى équipe، منظمين تبارك الله من الاخ تزيد. وتحية للممثله ديالنا نجاة خطيب، احلى تحية للممثله ديالنا نجاة خطيب. زكي. تحية لجميع التعاونيات اللي موجودين معنا، جميع التعاونيات ديال سقلي اكسبو. الف تحية وتقدير لهذا الرجل الرائع، هذا الرجل العظيم. والف تحية لاسواق السلام اللي فتحت الابواب ديالها لهاد التعاونيات الرائعين، واللي استقبلت التعاونيات ديال سي سقلي اكسبو. زكريا. نحاولوا نشكروا جميع الحضور الكريم، جميع الزملاء الكرام. منى تاويل ايضا، عطيوني شي تصفيقه عافاكم على اليوتيوبر ديالنا منى تاويل، احلى يوتيوبره جات شرفت اليوم في اكادير، اكادير زيات فيك اليوم. الف تحية وتقدير واجلال لاسواق السلام، والف تحية ايضا لسقلي اكسبو جميع التعاونيات، والف تحية للمراة المغربية المكافحه المساهمة ايضا في التنمية. يلا العيالات، راه انتم اللي داير عليكم الفيلم. جيني واقف على مك. عطيتو 100 درهم، عطيتو 100 درهم. الف تحية امل، عباية بيت الخليج، عباية بيت الخليج عند امل، احلى عباية في اثمنه جد مناسبة. احلى سعد création، جلابه اختصاصيه، والقفطان المغربي على حقه وطريقه، وتقديمه في احلى صوره واحلى حله واحلى شكل. والف تحية وتقدير للمراة المغربية. اذا الان غادي نبداو ال tirage ديالنا مع هاد الاجواء الفولكلوريه. نبداو ال tirage ديالنا ياك. يلا خلطي مزيان وعطيني واحد الورقة صافي، وغيحبسوا من بعد باش انت اللي غتقرايها ولا غيقراها واحد فيكم صافي. يلا حسبوا معنا على 10 باش نبداو ال tirage ديالنا. يلا 1 2، يلا ما سمعت والو، 3 5 6 7 8 9 10. والفائز الاول بقسيمه شراء ديال 500 درهم هو او هي. خبيو لي النمرة، عطوني هي السمية والكنية. الفائز هباط رشيد، هباط رشيد كما كتشوفوا معايا، هباط رشيد. هنيئا هباط رشيد. الطاقم ديال اسواق السلام غادي يقوم بالاتصال به. 4 ديال المكالمات، الى ما جاوبش غادي تسحب منه قسيمه شراء. 4 ديال المكالمات. خليكم معايا مزيان وعطيني واحد الورقة اخرى، واحد فائز اخر. المركز الثاني ايضا فيستني حسن. هنيئا الحسن، كما كتشوفوا معنا هي بكل شفافيه. سي حسن، مبروك عليك، نهارك مبروك. فزتي معنا بقسيمه شراء مع اسواق السلام ديال 500 درهم، bon d'achat ديال 500 درهم. اي منتوج، اي article كاين يمكن لك تشريه في حدود 500 درهم. والفائز الثالث، ثالث فائزه عندنا دابا امراة سميتها فيروز. فيروز، هنيئا فيروز، فازت معنا بقسيمه شراء ديال 500 درهم. هذه ثالث فائز. بقى معنا اخر فائز اليوم، وغدا ان شاء الله غيكونوا معنا عاوتاني اربعة ديال الفائزين، كل واحد غادي يفوز معنا بقسيمه شراء ديال 500 درهم. حظ موفق لجميع الزملاء الكرام. خلطي مزيان، خلطي مزيان وعطينا وحده. جبدها صافي، تحرميش. والفائز الرابع العمراني مولاي عبد العزيز. العمراني مولاي عبد العزيز، بالصحة والراحة، قسيمة شراء مقدمة من طرف أسواق السلام. العمراني مولاي عبد العزيز. إذا غادي نكملوا، وكل نهار زملاء الكرام ما عليكم غير تقتنيوا المنتوجات.